والله ما حدا ناقصه حجاب غير انت وياه. جنانكم اللي بده حجاب. شوفوا لا معتز، ما بتطلع من هون لتقيم كل شيء كسرته، كل شيء، وتنظف وتشطف وتعوضنا حق الكاسات كمان، فهمت؟ شلون يا ابي؟ شو عم تحكي؟ ما عجبك هلا ما هيك؟ ما عجبك تشتغل الشغلة، شغله نسوان هي ما هيك؟ انا رايح على الدكانه. خدني معك عصام. اقعد انت وياه. معلش ابو عصام تقبرني، خليهم يروحوا يشوفوا شغلهم. تامر يا عصام على راسي، ليش حيفهموها هي؟ شرفوا. هي انتم بحساب رجال ومشوربين كمان ما شاء الله عنكم. وحرمه ولو كانت امكم هي اللي حتمشي كلمتها وعلي، وانا شواربي اعز من شواربك انت ويا لا، وما صار لي شيء ولا نقصت رجولتي. حاضر. اذا كان الشيء اللي عملتيه عملتيه هيك من كونك من راسك، معناتها انت مفكرة فيه، مزبوط؟ ايه والله يا ابي، ايه والله من راسي. من راسك؟ يعني ما حدا معبي براسك لك ابي مأثر عليكي؟ ولو انا ترباية دراعك يا ابي. الله يعزك. شو هي يا ابي؟ شو؟ في بهالصورة راسين ابي، نقي أنا راس لازم يتكسر فيهم، هات لشوف. وانا اذا كان عم كبر براسها بس مشان ترفعوا راسكم فيها. والله هاي بالله العظيم لو لعقد الحارة لزقت الصورة هي بنص محل، بنص مراية. انت سامعه؟ ايه اخي انا سامعه. إيه شرف معنا لكان الشيخ عبد العليم مقدم بلاغ ضدك بانك عم تزور عقود زواج. شرف. ايه دقيقة لننبت. أنا جبت لك مطيعة هلا لأنه هي غلطت، بس أنت كمان بدك تداريها وتدير بالك عليها، مفهوم أبو كرم؟ أمرك أمرك مرت عمي أمرك، بصير خير إن شاء الله، بصير خير. كيف عايش عمي؟ الحمد لله الحمد لله. والله يا ريت عندي بنت مثلها، ذهبي بنت أصل. إي والله والنعم والنعم الترباية. الله يخلينا إياك عمي أبو عصام، تدمونا شيء؟ سلامتك. بذمتك بدينك، خدعتك بداية أبو ظفير، هاد ما بيتأمل. نعم سيدي ما بيتأمل له. بدك الدغري أنا ما بأمل له وخايف على عيشة. سمعونا الفاتحة على نية التيسير والقبول. يا الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. إن شاء الله. ألف مبروك. مبروك يا ميس. الله يبارك فيك. مبروك يا عم. الله يبارك فيك. كيفك أخي؟ منيح من الله منيح. اسمحوا لي. قاعدينك عمي والله قاعدين. بيجي بوقت ثاني والله مشغول شوي. ايه مثل ما بدك عمي، بتشرف امتى ما حبيت، هذا البيت اعتبره بيتك دائما. الله يخلينا اياك يا رب. بتشرف. اسمح لنا. ايه شرف شرف. يلا يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شو بقى؟ بدي اقول لك على شغله يا عم عصام، هدول ما لهم رجال دين. ايه خبرنا اللي مرقوا. عم عصام هدول انا سمعتهم باذني رايحين يسرقوا الكنيسة اللي طلعت تحت بيت سليم. ايه ما لهم رجال دين يا عمي. شو عم تحكي انت؟ والله مثل ما عم اقول لك. مسيحيين؟ لا. شو نساوي؟ باردة سخنة مثل ما هي الخبرية، بتروح عند الأبتوم عرفته؟ ايه. بتقول له بيسلم عليك أبو عصام، بتعطيه الخبرية، وأنا ناطره هون. روح يلا. وجعك. يلا ركض. يلا. الحمد لله على السلامة. لك هذا اصفر. لانه اصفر ومكيوت وقلبه اسود قلت لك ماني مأمن له. وهلا شو هلا؟ ليش عم نتخانق؟ لبن بده ياخذ جزاته. ابو عصام بدك تترك الحارة. حاجة. أنا رح جن، رح جن. أنا كنت متجوزة إنسان ببيع بلده.